شوف اختي، شوفي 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 كيفاش دايره. شوف اختي، top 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 top، كي قلت لكم واعرة واعرة واعره. هانتوما تجربوها ان شاء الله وردوا عليا الخبار. واعرة الكبيدات، هانتوما. سلام بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا كبيداتي، غادي نشارك معكم واحد الحلوة ديال الزنجلان، لان عاد كنت غادي نديرها واقفة على كبيداتي، قلت غنشاركها معكم. بلاتي ماما انا نسالي. كيف ما كتشوفوا الزنجلان البنات، حمرته في الفران، دخلته للفران وحمرته مزيان الكبيدات. كيف ما كتشوفوا معايا تحمروه وصافي وطحنوه، يعني ماشي طحنوه ديال الطحنه حتى يخرج منه الزيت ديالو، غير طحنه عادي وصافي. شوفوا معايا بحال هكا الكبيدات. عندي هنا ثلاثة البيضات، البيض كيبقى على حسب واش كبير ولا صغير البنات. الا كانوا كبارين تديروا غير جوج. واحد معلقه ديال المربى، وواحد، شوفوا معايا، معلقه اختي ديال المربى، اي مربى عندكم. ها انتم الكبيدات، هاد المربى راه من داكشي اللي كنصايب معاكم، يعني راه قديم كما كتشوفوا معايا. ها انتم اختي، سنيده غادي ديروا كاس الا ربع، كيبقى على حسب، لان هاد غريبة هذه اصلا غيكون فيها سكر glacé. الناس اللي ما تبغيش الحلاوة يعني ما ديرش بزاف، دير غير نص كاس ولا جوج معالق عليه على حسب. وهنا البنات خمارة، هاد الخماره ديال 15 غرام، غندير غير بحال غندير غير 8، يعني غير 8 غرام هي اللي غادي ندير. صافي، نعم ماما اختي. وغادي نجمعها ونشوفوا البنات. هنا راه عندي البيض صغير، وراه لا درت وحده بحال الليلة درت غير شوية الصراحة صغير، يعني المهم انا غادي نجمع وغادي نشوف معاكم، يقدر كاع نزيد شي بيضة اخرى حيت صغير ماشي كبير. صافي ماما واخا. المهم هنا كيف ما كتشوفوا بلاتي، هبط يلا سير. شوفوا معايا كي قلت لكم البيض الا كان نعم الا كان كبير البنات البيض، يعني الا كان كبير البيض عادي كديروا فيها غير جوج في هاد نص كيلو، هذا راه نص كيلو البنات. الا كان البيض صغيور كديروا كي درت انا هكا ثلاثة. شوفوا قداش معايا اختي، راهي صغيور هذا، يعني بحال درت غير جوج كبارات. صافي الكبيدات. المهم هاد الحليوه هادي الكبيدات ما فيها لا دقيق لا نشا لا زبدة لا زيت، كيف ما شفتوا معايا ساهله يا اختي ماهله. صافي كتشدوها البنات بحال هك، كتخلطوها. شوفوا سريعة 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 بزاف، كتخلطوها بحال هكا وكتغطيوها البنات واحد شوية عاد تصايبوها فيها. انا يا اختي ما غنغطيهاش لان صافي بغيتها لهاد العشية هادي، يعني واقفة عليها، ما عنديش الوقت فاش غادي نخليها حتى تشرب شوية عاد نبدا نصايبها. المهم انا غنبدا فيها دابا، غنوجد معكم دابا الطويوه. اوه الله بنات ضرني البرد. وغادي نوجد باش غادي نزينها من الفوق ونجيب السكر glacé وانا معكم الكبيداتي. واختي طبعا نشعل ليا الفران. صافي هانتوما حلوة اللي سريعة حلوة سريعة البنات، خليكم معايا. المهم الجو تيبان لكم مضبب، عندنا واحد الشتا كثير البنات. ايوا خليكم معايا تنمشي. المهم كبيدات شوفوا معايا. صافي اختي جبت ماء الزهر، هو هذا، ها هو حطيته في هذا. صافي الطاوه هي هذه، الفران انا شعلته الكبيدات، كل واحد تي عارف الفران ديالو. صافي الكبيدات ها هو سكر glacé. المهم انا حطيت في هادو باش يكونوا مجموعين، ملي كتحطي في شي طبسيل ولا شي كيبقى هكا غير مكثره وصافي بلا فائدة. المهم بنات شوفوا معايا اختي، وحطيت الكركاع، يعني بالنسبة للكركاع البنات راه كيبقى لكم الاختيار، يعني بلاتي قمام. بالنسبة للبنات لهذا الكركاع البنات كيبقى لكم الاختيار، يعني تقدروا ديروا غير ديك اللعيبة هكا بصبعكم، تقدروا ديروا شي لوزه شي كاوكاو شي حاجة، يعني ماشي المهم. بنات شوفوا معايا هكا وكنعاود نزيد. المهم في هذا ديروا في الزهر مرمغوها من كاع الطريفات هكا. انا كنت كنضرب مع ولدي ما عرفتش شنو كي درت ليها. المهم شوفي غنعاود معكم عاوتاني هذا اختي. ها انتوما كديروا لها هكا في ماء الزهر وصافي، كديروا اختي في سكر glacé وكتبقاو كدوروا تدوروا تدوروا. المهم هي خاصها تهز لكم السكر glacé بزاف. شوفوا معايا عاوتاني كنحطوها اختي وكنعاودوا. المهم خاصها تهز السكر glacé، كتجي مغلفه هكا بالسكر glacé. شوفوا معايا الكبيدات بحال هكا. المهم كبيدات شوفوا معايا، عرفتي جر ليا داكشي بكلشي ليه. المهم حسن العوان اللي عندها الدراري هكا، يعني راه ما تسجل ما دير حتى شي حاجه. صافي كناخذ اختي ديك الكركاعه وكنحطها بحال هكا. شوفوا معايا، يعني كركاعه كي قلت لكم، لوزه، اي حاجه، ولا ديروا غير ديك الضغيطه بالصبع. نخليكم واحد الفيديو كنت درتو بكاوكاو، يعني بحال هكاك حتى هو كان جاني كبيداتي top top، يعني شي حاجة اللي واعره. المهم بحال هكا، شوفوا معايا. صافي كبيده صافي. المهم هو قال لك باغا يلعب بهذه اللي معلقه فيها التليفون، وانا عطيته ديك الوحده، قال لك لا بغا هذه. داكشي علاش كل مرة تيمشي يجرها ليا. صافي الكبيدات، يعني هكا كي قلت لكم تكون كتجر ليا مزيان هكا، سكر glacé تدخلوا فيها مزيان. صافي الكبيده تاتا، واخا انا نعطيك وحده. سير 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 جيب ليا هذيك، سير جيب ليا هذيك ونعطيك هذه. سير جيب لي، واخا سير جيبها. صافي كبيده كي قلت لكم هذا الكركاع يكون صحيح، كركاع بحال هكا صحيحه. عرفتي انتم زكا. ماما. بغيتي وحيده؟ هاي ماما، يلا سير. صافي بحال هكا، صافي تتكحزو وحيده على وحده، حيت كي حتى هو بغى الكركاع، حيت كي يديروا كيتزاد الحجم ديالهم. صافي كبيداتي، ايوا اختي بحال هكا. خليكم معايا الكبيدات حتى نكمل هاد الكمية كاع اللي عندي ونرجع لكم اختي باش نوريها لكم. بحال هكا اختي. المهم نكمل ونرجع لكم البنات. غادي نزيد هنا عاوتاني كيف ما كتشوفوا، خليكم معايا. المهم بنات ها نتوما شوفوا معايا، انا غادي نديها للفران ان شاء الله، من بعد ما غادي نخرجها ان شاء الله كبيداتي ونرجع لكم باش نوريها لكم كيفاش كتجي. ها نتوما اختي. ماما نتوما اختي شوفي معايا، انت شوفي، شوفي اختي كبيده، شوفي معايا. ها انت اختي شوفي اختي، شوفي تبارك الله وصلى النبي، عرفتي top top، يعني زوينين، غير هما ما تململوهمش نهائيا. حتى كيبردوا في الطاوه ديالهم. ماما. عاد اختي ها نتوما، حيت الا ململتوهم دابا غيتكسروا لكم. الصحة والراحة اختي، الصحة والراحه. ها انت الكبيده، شوفي معايا، ها انت الصحة والراحة اختي. شوفي، شوف من الفوق كيفاش كيجيو top top. شوفي معايا حلوة اختي، واعرة الكبيده، واعرة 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 كامل اختي. المهم بنات شوفوا معايا، انا غادي كي قلت لكم خليوها حتى هكا حتى تبرد. شوفوا كيفاش دايرة يا اختي. ها انتم انا غادي نوريها لكم. غادي ها انتم عرفتي البنات، تبارك الله تبارك الله كتفرتت. ها انتم شوف اختي، شوفي معايا كيفاش. ها انت عرفتي كتفرتت كامل البنات. ها انتم تبارك الله top top top. ها انت اختي، ها انت شوفي كيفاش. شوف اختي كتفرتت، الصحة والراحة.